اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك، نستغفر الله. أسأل الله أن يفرج همك، أسأل الله أن يفرج همك. أنت يا أنت اللي تشاهد المقطع، إن كان عندك هم في صدرك أسأل الله أن يفرجه، وإن كان رزقك ضيق الله يوسع رزقك، وإن كان يؤلمك مرض أو يؤلمك شيء فأسأل الله أن ينزل شفاء. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا. اللهم يا ربنا ويا مولانا ويا سميع الدعاء يا ذا المن والعطاء، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حائرا إلا دللته، ولا ميتا إلا رحمته. وفي يوم الجمعة، ربي حصن قلوبنا من هموم الدنيا، وافتح علينا أبواب الفرح والتوفيق من حيث لا نحتسب. اللهم واغفر لنا ما فات، واجبر خواطرنا فيما هو آت.